السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي وفيديو جديد. شلونكم شباب؟ أخباركم؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. لكن أصدقائي قبل أن نشرح لكم هذا الفيديو نرجو منكم أن تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس تخلوا عليه الكل بهذه الطريقة، أو أيضا تدعمنا بلايك أو تكتب تعليق أصدقائي بهذه الخانة. طبعا بهذا الفيديو أصدقائي عندنا تطبيق مغير الأصوات بلعبة بابجي موبايل. تقدر تستخدم هذا التطبيق وتغير صوتك إلى صوت فتاة، صوت امرأة، صوت رجل كبير بالسن، صوت طفل. طبعا هذا التطبيق يضيف لك مؤثرات جميلة جدا على الصوت الخاص بك. أيضا تقدر تستخدم هذا التطبيق بالواتساب بتغيير الصوت، وأيضا تستخدم هذا التطبيق بتطبيقات التراسل الفوري مثل الماسنجر وغيرها. طبعا التطبيق مجاني، تقدر تحمله من الرابط الموجود أسفل الفيديو، أو مباشرة أصدقائي راح نفتح التطبيق. هذا التطبيق مخصص للهواتف الاندرويد، يشتغل على كل هواتف الاندرويد. طبعا لحظه منكم اصدقائي، طبعا تقدر تسجل الصوت مباشره، وتقدر تختار ملف حتى تضيف اليه مؤثرات. عندك هنا تحويل النص الى صوت، وعندك هنا بعض المقاطع الموسيقيه الموجوده داخل هذا التطبيق. طبعا راح نختار تسجيل صوتي مثل ما تلاحظون امامكم، راح نسجل الصوت الخاص بنا. لحظه منكم اصدقائي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم اصدقائي وفيديو جديد. شلونكم شباب؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. الآن أصدقائي سجلت مقطع صوتي، هذا هو المقطع الصوتي اللي سجلته. لحظة منكم أصدقائي، هذا هو الصوت. هنا عندك صوت امرأة، هنا عندك صوت طفل، هنا عندك صوت رجل، هنا عندك صوت طفل أيضا، هنا صوت موسيقى. طبعا هذا الصوت يدعم كثير من الاصوات، وتقدر تحول صوتك لها وتضغط عليه حفظ. الان اصدقائي قدرت تغير الصوت بلعبه ببجي موبايل. تفتح لعبه ببجي موبايل وتشغل هذا المقطع الصوتي بالخلفيه. طبعا هذا التطبيق رهيب جدا اصدقائي، ومخصص لتغيير الاصوات بلعبه ببجي موبايل. ايضا اصدقائي تقدر تعدل على اي صوت مثل ما تلاحظون امامكم. هنا عندك الصوت المحيطي مثل ما تلاحظون امامكم، صوت البحر تقدر تعدل عليه مثل ما تلاحظون امامكم. تقدر تضيف مؤثرات صوتيه كثيره جدا على الهاتف الخاص بك. طبعا بعض الخيارات الموجوده داخل هذا التطبيق مدفوعه، والبعض الاخر مجانيه. كل ما عليك اصدقائي تحمل هذا التطبيق من الرابط الموجود اسفل الفيديو وتثبته على الجهاز الخاص بك. طبعا هذا افضل تطبيق لتغيير الصوت الهواتف الاندرويد بلعبه ببجي موبايل، وتضيف ايضا مؤثرات صوتيه، وايضا تضيف تغيير الصوت. وهنا عندك الصوت المحيطي مثل ما تلاحظون امامكم. وفي نهايه هذا الفيديو اصدقائي ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، نرجو منكم ان تشتركون بالقناه وتفعلون زر الجرس، ولا تنسون حبايب تدعمونا بلايك حتى ان شاء الله نقدم لكم الافضل والاحسن. وفي امان الله وحفظه.